من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. أقدم لكم اليوم حكاية خيالية رائعة أتمنى أن تنال إعجابكم. حكايتنا اليوم بعنوان عاشق الذهب. كان في قديم زمان ملك من ملوك الروم. كان لهذا الملك بنت صغيرة جميلة الوجه عظيمة الخلق اسمها مريم الذهبية. ولعلك تعرف من هذه التسمية حب أبيها وشغفه بالذهب إلى حد أن أطلق اسمه على بنته. لقد كان الملك يحب بنته مريم حبا شديدا، لكن ذلك الحب لم يكن شيئا مذكورا إذا قيس إلى شغفه بالذهب وولعه بالثراء. كان ذلك الرجل مفتونا بحب الذهب، وكان ينفق أيامه في جمعه ويؤثره على كل شيء في الدنيا، ولا يفكر في شيء سواه، حتى أطلق عليه الناس لقب عاشق الذهب. أحرز الملك تلا كبيرا من الذهب، وجمع في قصره كنزا لم يجمع مثله أحد من قبله، وأذهله حب الذهب عن كل ما في الدنيا من مباهج ومشاغل. أصبح لا يطيق أن يرى شيئا أمام عينيه إلا أن يكون ذهبا خالصا. وقد تعود أن يقضي شطرا كبيرا من يومه في سرداب مظلم في قصره ليمتع نظره برؤية ما في كنزه من الذهب. وقد كان قد شيد ذلك السرداب المظلم وخبأ فيه كنزه المملوء بالنفائس الذهبية. لم يكن أحد ليطيق أن يبقى في هذا السرداب الموحش إلا هو. كان إذا دخل سردابه أغلق بابه عليه وأحكم رتاجه، ثم أجال بصره في كنزه. ظل يعد دنانيره وسبائكه الذهبية ويحملها إلى طاقة صغيرة ينفذ منها شعاع ضئيل من أشعة الشمس ليمتع نظره برؤية بريقها ولمعانها. لم يكن يرى للشمس فائدة أكبر من أنها تعكس أضواءها على ذلك المعدن النفيس الذي لا يعدله شيء في الدنيا كلها نفاسة وخطرا. يظل طول وقته مشغولا بتعداد ما في كنزه من الذهب، ووضع الدينار فوق الدينار والسبيكة فوق السبيكة. كان يقلب القطع الذهبية ويفركها بين أصابعه مغتبطا مسرورا، ويناجي نفسه قائلا: ما أسعد حظي وما أوفر ثرائي. ولقد أخطأ في الأولى وصدق في الثانية، فقد كان حقا أغنى الناس في عصره، ولكنه على وفرة ذهبه لم يكن سعيدا، لأن نفسه الشقية قد حرمت كل شيء من سعادات العالم ومباهجه. كان الملك يشعر في نفسه أنه لا يزال فقيرا إلى المال، ويود لو أصبح العالم كله كنزا مملوءا بالذهب، ولن يرتاح له بال إلا إذا تحققت له هذه الأمنية. كانت تحدث في تلك العصور القديمة حوادث نراها عجيبة خارقة للعادة في هذا العصر الذي نعيش فيه، كما أن في عصرنا من العجائب التي ألفناها وتعودنا رؤيتها ما لو رأى أهل تلك العصور القديمة بعضه فتملكهم العجب وكذبوا أعينهم ولم يستطيعوا أن يصدقوا بوقوعه. وإليك شيئا مما كان يحدث للناس
من العجائب في تلك العصور الغابرة. جلس الملك في كنزه بعد أن أغلق عليه بابه، وإنه لغارق في إعجابه برؤية أكوامه المكدسة من الذهب الوهاج، إذ رأى طيفا يدانيه. نظر إليه الملك مدهوشا، ولم يعلم كيف دخل هذا الزائر الغريب كنزه بعد أن أحكم رتاج الباب عليه. فأدرك الملك أن ذلك الزائر ليس من الإنس، وأيقن أن ضيفه لا بد أن يكون تابعا أو جنيا. وأجال الملك لحاظه في ذلك التابع، فرآه فتى في مقتبل شبابه، رأى وجهه في مثل بياض الفضة، وشعره في مثل صفرة الذهب، وقد وقف ذلك الشاب في شعاع الشمس البراق. فابتهج الملك حين رآه. خيل إليه أنه يرى أمامه سبيكة من سبائك الذهب الوهاج الحبيب إلى نفسه. أحال الزائر بصره في أرجاء الغرفة، وأطال تأمله فيما يحويه كنز الملك من سبائك ذهبية ونفائس، ثم التفت إليه سائلا: ما أوفر ثراءك يا صديقي الملك، فما أظن أن في الدنيا كلها أحد قد حوى مثل هذا الكنز نفاسة، وما أعلم أن رجلا قد استطاع أن يجمع مثل هذا القدر من المال. فقال له الملك: صدقت يا عزيزي، وما أراني جديرا بالتهنئة، فليس كثيرا علي أن أظفر بهذا الكنز، وقد أنفقت حياتي كلها في جمع المال. فقال له الزائر الغريب: مما تشكو أيها الصديق؟ ألست مبتهجا بما ظفرت به من المال؟ أتطلب المزيد يا عزيزي؟ سكت الملك وأومأ برأسه إيماءة خفيفة تدل على سخطه وتعبر عن تبرمه وضيقه وضجره بحظه التعس، ثم تنهد متلهفا على تحقيق أمنيته. فقال له الجني: خبرني ماذا تريد وأي شيء يرضيك، تمنى علي الأماني فإني محقق لك ما تتمناه. أطرق الملك برأسه لحظة قصيرة، ثم التفت إلى محدثه، وقد اهتدى إلى فكرة بديعة ملكت عليه قلبه وسحرت منه لبه. فقال: إن أشد ما يحزنني أنني أنفقت حياتي وأضعت أيامي كلها في جمع المال، وما أراني قد ظفرت إلا بالقليل بعد هذا العناء والكد، فهل من سبيل إلى تحقيق أمنيتي العزيزة؟ أجاب التابع: قلت لك تمنى علي ما شئت من الأماني، فإني مجيبك إلى ما تريد. ابتهج الملك وتهلل وجهه بشرا، والتمعت عيناه سرورا، ثم قال للتابع: لقد عشقت الذهب، فما أعدل به بديلا، وليس لي في الحياة إلا أمنية واحدة، وهي أن يتحول كل شيء ألمسه فيصبح ذهبا خالصا وهاجا. فقال له التابع: هذه أمنية عزيزة المنال، وما أظن أن إدراكها يرضيك، والرأي عندي أن تطيل تأملك قبل أن أجيبك إلى ما تطلبها. فقال له الملك: ماذا تقول يا صاحبي؟ أفي الدنيا كلها أمنية أعظم من هذه الأمنية؟ فقال له التابع: أخشى أن تندم إذا أجبتك إلى رغبتك. فقال له الملك: كن على ثقة أنني لا أرضى بهذه الأمنية بذيلا. فقال له التابع وهو يودعها مبتعدا عنها: لقد أجبتك إلى طلبك، وسأنفذ لك أمنيتك في فجر اليوم التالي، فلن تلمس شيئا بعد ذلك الوقت إلا تحول ذهبا خالصا وهاجا. وما أتم التابع كلامه حتى تلألأ وجهه نورا، ثم استخفى عن ناظريه. تلفت الملك يمنة ويسرى، فلم يرى أحدا في الحجرة إلا شعاع الشمس الذي انعكس على سبائك الذهب التي أفنى حياته في جمعها وادخارها. لا ندري كيف قضى الملك ليلته، وهل زار الكرى جفنيه وطرق النوم عينيه، أم ظل طول ليله ساهدا يحلم بتحقيق الأمنية التي وعده بها التابع الظريف، على أن قصار الظن بل أكبر اليقين أنه كان من فرط سروره أشبه بطفل صغير وعده أبوه بلعبة جميلة يشتريها له في الصباح الباكر.
بات الطفل الملك يحلم بهذه اللعبة الجميلة طول ليله، ويرى في منامه نور ذلك الطيف الجميل الطلعة الذي وعده بتحقيق أمنيته الغالية. عندما لاحت تباشير الصباح استيقظ الملك من نومه، ولم يكد يرى أول شعاع من أشعة الشمس ينفذ إلى حجرته حتى رأى تحقيق أمنيته عيانا. لقد استولت عليه الدهشة وتملكته الحيرة حين رأى غطاءه الذي كان يلتحف به قد أصبح ذهبا خالصا وهاجا. ولا تسل عن فرح الملك بما رآه، فقد امتلأت نفسه بهجة وانشراحا، وفاض السرور على قلبه فأذهله وشرد عقله وأنساه فوزه ونجاحه كل شيء. فأسرع يجري في حجرته ويلمس كل شيء يصادفه فيها، فلا يكاد يفعل حتى يصبح ما يمسه ذهبا خالصا وهاجا. ثم لمس الملك أحد أعمدة سريره، فإذا بالسرير كله قد ثقل وزنه وأصبح في الحال كتلة من الذهب. ثم عجل بارتداء ملابسه، ولم يكد يفعل حتى رآها كلها قد أصبحت من الجوخ الذهبي الناعم الجميل، ورآها سهلة الانثناء قليلة الثقل ظريفة الشكل. لم يكد يلمس منديله الصغير الذي وشته له ابنته مريم الذهبية حتى تحول ذهبا إبريزا، وتحولت خيوطه ووشيه ذهبا. ثم أخرج منظاره من جيبه، ما إن وضعه على أنفه حتى تملكته الدهشة وحار في أمره، إذ رأى أنه لا يبصر بمنظاره شيئا. فلما أمعن النظر فيه رأى زجاجتيه قد تحولتا ذهبا خالصا، على أن الملك رأى أن منظاره قد أصبح بعد ذلك لا فائدة منه، وإن غلت قيمته وارتفع ثمنه، فقد كانت زجاجتاه أنفع لعينيه من قطعتي الذهب اللتين تحولتا إليه. فصاور نفسه شيء من القلق والضيق، ولكن فرحه بتحقيق أمنيته قد أنساه التفكير في أي شيء آخر. استولى الفرح على نفسه وطغى عليه السرور، حتى خيل إليه أنه قد أصبح أسعد من في العالم، وأن قصره الرحيب أضيق من أن يسعه من فرط السرور. ثم هبط السلم ولم يكد يلمس الدرابزين حتى تحول ذهبا، وما فتح باب الحديقة حتى تحول الباب ذهبا كذلك. ولما دخل الحديقة رأى الورود والأزهار الشذية المزدهرة، وقد هبت عليها نفحتها العطرة مع نسيم الصباح، فأسرع إليها يلمسها واحدة بعد الأخرى، وما كاد يفعل حتى تحولت ذهبا خالصا. ثم حان وقت الفطور، وكان هواء الصباح قد أجعه، فعاد في طريقه إلى القصر. بحث عن فتاته الصغيرة مريم الذهبية، فلم يرها جالسة إلى المائدة. أمر باستدعائها إليه، وجلس إلى المائدة يترقب عودتها. وبعد لحظات قليلة رآها قادمة عليه محزونة باكية، فدهش لبكائها، وكانت هذه أول مرة يراها باكية حزينة. أراد أبوها أن يزيل حزنها ويدخل السرور على قلبها ويفاجئها مفاجأة سارة، فأمسك بقدحها فتحول القدح ذهبا خالصا وهاجا. وحسب الملك أن هذه المفاجأة ستدخل السرور والفرح على بنته العزيزة، ولكنه رأى أنها لم تكف عن النحيب، فسألها الملك: أي خطب يا عزيزتي ألم بك؟ فقالت له: انظر إلى هذه الزهرة. فقال لها: ما أجملها من زهرة، وما أبدع منظرها وأبهج شكلها. فقالت مريم: بل ما أقبحها وردة، وما أسمج مرآها وأردأ شكلها. إنني لا أطيق رؤيتها، وهي في نظري أقبح وردة في الدنيا إلى الآن. ثم استأنفت مريم قائلة: أتدري ماذا لقيت اليوم يا أبتاه؟ لقد ذهبت إلى الحديقة لأقطف من شجيراتها وردة. أتعرف ماذا حدث؟ ويلاه، يا لها من كارثة حلت بالحديقة الجميلة. لقد ذبل الورد في حديقتنا واصفر لونه، ولم تفح منه تلك الرائحة الذكية التي تملأ الأرجاء عطرا.
وتكسب النفوس بهجة وانشراحا. فأي خطب ألم بحديقتنا، وأي كارثة أصابتنا في ورودها وأزهارها الشذية العطرة. خجل الملك مما حدث بحديقته الجميلة، ولم يجرؤ على إخبارها بأنه هو مصدر هذه المصيبة. ثم قال لها باسما لينسيها حزنها على وردتها العزيزة: لا عليك يا بنيتي ما أصاب وردتك من الإصفرار، على أنني لست أدري لما تحزنين. ألا يسرك أن تظفري بوردة من الذهب تبقى مئات السنين دون أن تذبل؟ ألا ترضين بها بديلا من وردة لا تلبث يوما كاملا حتى تذبل؟ هوني عليك يا عزيزتي، واشربي ما أعد لك من حساء لذيذ. جلست مريم الصغيرة إلى المائدة، وقد أنساها حزنها كل ما حولها من المفاجآت والعجائب، فلم تفطن إلى تحول الصفائح والأطباق كلها ذهبا خالصا. أما الملك فإنه ما لمس فنجان القهوة حتى تحول الفنجان ذهبا خالصا. اشتد سروره وظل يفكر في الوسيلة التي تمكنه من حفظ هذه الكنوز الذهبية كلها حتى لا يسطو عليها أحد ولا تمتد إليها أيدي اللصوص. وبينما هو غارق في تفكيره إذ رأى ما لم يكن في الحسبان، أبصر ما لم يكن ليمر له على بال. لقد وجد أن القهوة التي كانت في فنجانه لم تكد تمس شفتيه حتى تحولت ذهبا سائلا وهاجا، ثم جمدت بعد لحظة قصيرة فأصبحت قطعة صلبة من الذهب. ارتاع الملك وفزع وتألم، واستولى عليه الحزن والغم، وصاح مهموما: يا لشقائي وحيرتي وتعاستي. ثم تعاظمته الحيرة وتملكه الدهش، إذ رأى أن كل طعام يلمسه لا يلبث أن يستحيل ذهبا خالصا من فوره. وثمة أدرك أنه لن يظفر بغذاء بعد اليوم، وأنه لا بد هالك جوعا. أسند ظهره إلى كرسيه، أطال تأمله في بنته وهي تلتهم طعامها شهيا سائغا، فقال في نفسه: يا لشقائي، فإني أرى أمامي طعاما فاخرا شهيا ثم لا أستطيع أن أتذوق منه شيئا. شعرت مريم أن أباها حزين واجم عاجز عن الكلام من شدة الغم. كانت تحبه حبا جما، فحزنت لحزنه وقالت له: خبرني يا والدي، ماذا بك؟ فإني أراك قلقا مهموما. فقال لها الملك وهو يصعد الزفرات حزنا وألما: لله أبوك يا بنيتي العزيزة، فقد حلت بي الخطوب والمحن، وما يدري والدك المسكين كيف تكون خاتمة أيامه التعسة. أصدقائي الأعزاء، هل سمعتم طوال عمركم أن رجلا قد بلغ من التعاسة والخيبة ما بلغه هذا التاعس المسكين؟ فهو يرى أمامه أشهى طعام ثم لا يستطيع أن يتذوق منه لقمة واحدة. ألا ترون أن أشد الناس فقرا قد أصبح أغنى من هذا الملك وأسعد منه حالا وأهنأ بالا؟ ألا ترون أن كسرة من الخبز يأكلها عامل فقير وقدحا من الماء يشربه يرجحان ثروة هذا الغني التاعس كلها ويزيدان على كل ما يملك من نفائس وكنوز؟ أنا حقا أرثي لحاله. لقد اشتد به الجوع وجهده العطش، تملكته الحيرة واستولى عليه الألم، استبد به الحزن، فظل يتنهد حسرة على مآله وفزعا عن مصيره التعس. حاولت مريم أن تعرف سر آلامه ومصدر أحزانه، فلم يبح لها بشيء، فلم تطق صبرا على ما أصابه. دفعها حبها له، فطوقت ركبتيه بذراعيها، فانحنى عليها يقبلها في جبينها شاكرا لها حنوها وبرها، وقد شعر أن حب ابنته يرجح ملء الدنيا ذهبا. لم يكد يقبلها ويشكر لها إخلاصها حتى رأى ما لم يخطر له على بال، فصاح مذعورا خائفا: أجيبيني أيتها العزيزة، أجيبي نداء أبيك يا مريم الحبيبة المخلصة. ولكن مريم لم تجب أباها ولم تنطق بحرف واحد. فماذا حدث؟
لقد حلت بالملك خاتمة النكبات، إذ تحولت ابنته العزيزة قطعة من الذهب حين لمست شفتاه جبينها. ما إن رأى ما حل بابنته العزيزة حتى لعن الذهب ولعن الساعة التي ظفر بها بتحقيق هذه الأمنية الحمقاء. فقد تحول وجه تلك الفتاة الصغيرة عن حمرة الورد إلى صفرة الذهب. كان وجهها منذ لحظة مشرقا بالحياة فياضا بالإخلاص والحب، فأصبح الآن وجها أصفر براق. تحولت حلقات شعرها الجميل حلقات ذهبية مصفرة. جمد جسمها اللطيف بين ذراعي أبيها. فيا لهول المصيبة ويا لشقاء والدها التاعس الحزين. لقد ذهبت مريم العزيزة فريسة أبيها، تحولت الطفلة تمثالا من الذهب الخالص. لقد كان الملك يقول في كل وقت إن ابنتي تساوي مثل وزنها ذهبا، أما الآن فإنه يشعر بعد فوات الفرصة أن كنوز الدنيا كلها لا تساوي قلبها الحنون. الآن يرى أن الدنيا إذا ملئت كلها ذهبا وتكدست أكوام العسل فملأت ما بين الأرض والسماء لن تعدل ابنته العزيزة مريم. أطال الملك تأمله واستغرق في تفكيره حتى كاد يسلمه الحزن إلى الذهول، وكان غارقا في أحزانه وآلامه إذ رأى أمامه ذلك التابع الذي كان يحدثه بالأمس. طأطأ رأسه خجلا ولم يجرؤ عن مخاطبته. التفت إليه التابع وقال له ساخرا: لعلك سعيد بما ظفرت به من كنوز الذهب أيها الصديق العزيز. فقال له الملك: ليس في الدنيا كلها أشقى مني. فقال له التابع: كيف شقيت؟ أجد أنت فيما تقول؟ ألم أبر بوعدي لك وأوفي لك بما عاهدتك عليه؟ ألم أنجز لك أمنيتك؟ فمما تشكو بعد ذلك؟ فقال الملك: لقد آمنت الآن أن الذهب ليس كما ظننت أثمن شيء في العالم، وأيقنت أن السعادة شيء آخر. فقال له التابع: لقد تغير رأيك اليوم وأصبحت أسمع منك ما لم أسمعه بالأمس، وإني سائلك يا ملك فأجبني في صراحة: أي الأمرين أجدى عليك، ملء العالم ذهبا أم قدح من الماء العذب؟ فصاح الملك: إن قدحا من الماء العذب أثمن عندي من كنوز الأرض كلها، فمن لي به الآن؟ فقد جف حلقي وكدت أهلك من العطش. ما أعذب الماء وما أعظم نفعه للناس. أيها الماء المبارك، أن لي بك الآن؟ استأنف التابع قائلا: خبرني أيها الصديق، أي الأمرين أجدى عليك وأنفع لك، ملء الأرض ذهبا أم كسرة خبز؟ فأجاب الملك متلهفا حزينا: إن كسرة من الخبز لترجح كنوز الدنيا قاطبة. فقال له التابع: فخبرني أي الأمرين أنفع لك، ملء الأرض ذهبا أم بنتك مريم؟ فصاح الملك المسكين نادما وهو يعض رؤوس أصابعه: يا لشقائي، إن كنوز الدنيا كلها لا تساوي عندي ابتسامة ابنتي العزيزة. فقال التابع جادا: الآن عقلت يا ملك وأفقت من ضلالك. الآن أدركت فيما أرى أن أتفه الأشياء التي لا يعجز عن إدراكها أفقر الناس أثمن من كنوز الأرض كلها. فخبرني ولا تكذبني القول، أتريد أن ترجع كما كنت وتعود سيرتك الأولى؟ فقال ميداس: ليس أحب إلى نفسي من تحقيق هذه الأمنية. فقال له التابع: لا عليك يا صديقي، اذهب إلى الغدير الذي يجري في حديقتك واستحم فيه، ثم املأ من مائه إناء واسكب منه على كل شيء تريد أن تعيده إلى أصله. ثم استخفى التابع من فوره. ولا تسألوني أيها الأصدقاء الأعزاء عن فرح الملك بما سمعه من الجنية، فقد استولى عليه السرور. لم يضع وقته عبثا، فجرى مسرعا إلى جرة كبيرة من الفخار لم يكد يلمسها حتى تحولت ذهبا،
ثم أسرع يعدو حتى بلغ الغدير فألقى بنفسه فيه، وقد أنساه فرحه أن يخلع ثيابه وحذاءه، ثم ملأ الجرة من مائه فتحولت الجرة فخارا كما كانت، فطابت نفسه بذلك وشعر بالسعادة كاملة موفورة، وتخلص من ذلك الهم الثقيل. ثم قفل راجعا إلى قصره، سكب قطرات من الماء على ابنته الصغيرة مريم، فعادت كما كانت موفورة الصحة موردة الخدين، مشرقا وجهها بالحياة. وقد عجبت الفتاة الصغيرة أن رأت أباها يبللها بالماء، ولم تدر ما حدث لها ولم تذكر شيئا مما وقع. أخفى الملك عن ابنته مريم حقيقة ما حدث حتى لا يظهر لها حماقته وجنونه فيما ذهب إليه من قبل، ثم صب الماء على شجيرات الورد والأزهار، فعادت الورود إلى حالها الأول، وعادت الحديقة بهيجة عطرة الشذا رائعة الحسن تسر الناظرين. قضى الملك بقية حياته سعيدا وادع البال مرتاح القلب قرير العين. لم يبق من ذكريات هذا الحادث إلا شيء واحد، هو شعر ابنته الجميل الذي ظل يبرق لماعا كالذهب. إلى هنا أصدقائي نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. إذا أعجبكم المحتوى لا تترددوا في التعليق والاشتراك في القناة. دمتم سالمين ولا تنسوا أننا نحبكم.